إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. المشاهدون الأعزاء في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في برنامج محكمات. نتناول اليوم بإذن الله تبارك وتعالى آية من سورة البقرة، وهي الآية 88 بعد 100. وهذه الآية ترد في سياق مهم جدا، وفي آيات تقريبا ختام آيات الصيام وقبل آيات الحج. تأتي هذه الآية، آية 188، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. هذا السياق الذي جاءت فيه هذه الآية مهم جدا، لأننا سبحان الله بدأت الآيات في البداية: أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، ثم انتهت آيات الصيام كلها ودخلنا مباشرة في هذه الآية. فهذه الآية تتوسط آيات الحج: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج، وتأتي في نهاية الآيات التي تتحدث عن الصيام. تدرج هذه الآية في هذا المكان، وبطبيعة الحال فإن كتاب الله سبحانه وتعالى معجز في معانيه، معجز في موضوعاته، معجز في تراكيبه، معجز في ألفاظه، معجز في مفرداته، معجز في سياقاته التي يرد فيها. فما هو المعنى الذي يمكن أن نأخذه أن تأتي آية ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، تأتي بعد الصيام وقبل الحج؟ حقيقة استوقفتني كثيرا هذه الآية التي تخرج أنت من الصيام وقد حرمت نفسك طوال فترة رمضان بأمر من الله سبحانه وتعالى وطاعة اختيارية منك، ودخلت في هذا الصوم امتنعت عن الحلال، امتنعت عن الطعام والشراب والجماع، وامتنعت عن الألفاظ القبيحة، الألفاظ الفاحشة، امتنعت عن شهادة الزور، امتنعت عن أشياء كثيرة جدا. ثم تأتي بعد ذلك في نهاية الصوم كأنما الله سبحانه وتعالى يختبرنا بعد أن نخرج من هذا الصيام. كان هذا الصيام حبس عن المحرمات وامتناع، حبس عن المباحات، أكل والشرب والجماع، هذه مباحات، لكن الله حرمها في أوقات محددة، فحبست نفسك حبسا معينا في هذه الفترة. ثم خرجت من الصيام، في نهاية الصيام تسأل نفسك سؤال: هل والله وأنا أخرج من هذا الصيام وقد صليت صلاة العيد وانطلقت في ساحة الحياة، ساحة الحياة المختلفة، ساحة الحياة الوظيفية، ساحة الحياة التجارية والاقتصادية والمالية، ساحة الحياة السياسية، ساحة الحياة الاجتماعية بكل اتجاهاتها بمختلف ذلك، هل والله استفدت من هذا الشهر؟ استفدت من هذا الشهر وأنت مقبل أيضا على شعيرة جديدة. بعد رمضان الناس تتهيأ دائما للحج، فأنت بين فريضتين: الفريضة الأولى فريضة بدنية محضة، الصيام فريضة بدنية محضة، والحج فريضة بدنية مالية. هنا اللفتة أيها الإخوة، أيها المشاهد، اللفتة هنا كأنما الله عز وجل بيقول لك: والله يا أخي إذا ما استفدت من صيامك هذا أن لا تأكل الحرام فما استفدت شيء. وكأنه أيضا يقول لك: إذا بدأت تجمع الحرام من الأموال وتكتسب أموال حرام ثم تتهيأ بعد ذلك إلى الحج، فإن الله في غنى عن حجك وفي غنى عن صيامك. هذه اللفتة المهمة جدا، وهو كيف تترجم الشعائر إلى المعاش، كيف تتحول الصلاة التي هي ذكر إلى شاحن عملي طوال اليوم يجعلك تستحضر أحكام الله في سائر مجالات الحياة. هذا باختصار هذا المعنى العظيم الذي علينا أن نستحضره ونحن نخرج من الصيام ونقبل على الحج. كأنما الله يقول لك: إذا كنت قد امتنعت عن الأكل والشرب والجماع وهو حلال، فهل يجوز لك أن تقتحم أسوار أموال الناس المحرمة عليك؟ هل تريد أن تدخل إلى طاعة الحج وأنت لم تبحث عن مال حلال ولم تكتسب المال من حله وتنفقه في حله؟ ونحن نعلم أيها المشاهد الكريم بأن المال عصب الحياة، وسماه الله سبحانه وتعالى قياما،
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعلها ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعلها لكم قياما. فالله جعل لنا الأموال تقوم بها الحياة، وهي عصب الحياة، وجعلها تبارك وتعالى من المقاصد الكلية لهذا الدين، كما تحدثنا في بعض الحلقات عن أن مقصد المال والحفاظ عليه في كسبه وفي إنفاقه وفي موارده وفي طريقة توريثه وفي طريقة انتقاله، كل ذلك راعته الشريعة. فالمال نظمته وهو مقصد عظيم، والأمة التي تحرص على مواردها وتحرص على أموالها أمة عظيمة، والأمة التي تفرط في مواردها أو يعبث بها العابثون ويتحكم فيها الأعداء أمة مهزومة، أمة منكسرة. ولذلك الله سبحانه وتعالى هنا يقول: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، ولا تأكلوا أموالكم بينكم لا تأكلوا أموالكم بالباطل إلا أن تكون تجارة. ففي أكثر من آية الله سبحانه وتعالى يحرم علينا أن نأكل الأموال بالباطل. والأموال الباطلة قد تكون أموال باطلة في عينها، أي أنها أموال في عينها محرمة، كالخنزير يمتلك الخنازير أو يمتلك الدماء أو يمتلك الميتة، هذه كلها في عينها محرمة، فلا يجوز للإنسان أن يبيع ميتة أو أن يأكل ميتة إلا إذا كان مضطرا، ولا يجوز له كذلك أن يأخذ مالا مغصوبا، لأن المال المغصوب في عينه محرم والمال المسروق في عينه محرم، وهكذا. هذه كل أشياء محرمة في ذاتها. فالله سبحانه وتعالى حرم علينا أشياء في ذاتها، وحرم علينا أشياء في كسبها، أشياء محرمة عن طريق الكسب. فكل ما نكسبه من حرام عن طريق البيوع المنهي عنها هذه تعتبر أموال مكتسبة بالحرام. يعني الشيء قد يكون حلالا في نفسه ولكن محرم في طريقته. فأنت مثلا تكتسب عن طريق القمار مال، وتكتسب كذلك عن طريق مثلا بعض البيوع المنهي عنها مال، وقد تكتسب عن طريق إشرافك على الأيتام مال، وقد تكتسب كذلك في بعض المعاملات تكتسب مالا ولكن في أصله حلال ولكن في كسبه حرام. فهنالك مجموعة من القضايا، مجموعة من الأموال حرمها الله سبحانه وتعالى في ذاتها، وهنالك أموال حرمها الله في طرائقها وفي كسبها. كلا الأمرين على كل حرمهم الله، ويدخل معنا ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. وعبر الله سبحانه وتعالى عن ولا تأكلوا، مع أن الآية جامعة مانعة في أن والله كل التعاطي المحرم للأموال سواء كانت في كسبها أو كانت في عينها، هذه المحرمات كالربا والسرقة والغصب وأكل أموال اليتامى والرشا، أن يقوم الإنسان في الرشا، وكذلك ما تقوم به بعض الحكومات من الضرائب الباهظة التي تكلف الناس ما لا يطيقون، وكالمكوس التي تؤخذ كذلك في الجمارك إلى غير ذلك من الأموال التي نهى الله تبارك وتعالى عنها، وتدخل في أكل السحت. لكن هنا نلاحظ الآية مع أنها عبرت بالأكل، لأن غالبا ما يراد بالأموال هذه أنه الإنسان في النهاية يتصرف فيها أكلا وشربا إلى غير ذلك، لكن هي عامة. أن الله تبارك وتعالى يقول ولا تأكلوا أموالكم بينكم، أي لا تتعاطوا فيما بينكم الأموال بطريقة محرمة، أي بطريقة باطلة وزائلة. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. طيب، وتدلوا بها إلى الحكام. الإدلاء هو الإرسال، والدلو سمي دلوا لأننا نرسله على البئر فيسمى دلوا، أدلى دلوه. فالله تبارك وتعالى تحديدا في هذه الآية يقول ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، ولكن أحيانا قد يكون بعض الناس جرأته كبيرة جدا، هو ليست مشكلته في أن يأكل مالك بالباطل، ولكنه يسعى إلى الذهاب كذلك إلى المحاكم ويرشي المحاكم ويعطي المحاكم. أحيانا القضاة الفاسدون يعطيهم مالا حتى يبطل الحق الذي لك، يبطل الحق الذي. فجمع أمرين والعياذ بالله، جمع أكل المال بالباطل، وجمع بعد ذلك أمرا آخر حرام، وهو أنه ظلمك من خلال اللجوء إلى القضاء وأخذ أموالك بالباطل. وهنا نلاحظ خطورة هذه الآية، أن الله سبحانه وتعالى يحرم علينا أن نأكل أموالنا فيما بيننا بالباطل، وهي عديدة جدا، والإنسان محتاج حقيقة إلى أن يقرأ في كثير من أبواب الفقه المتعلقة بالأموال ليعرف ما هو الحرام منها وما هو الحلال. أحل الله البيع مثلا وحرم الربا، هذه القاعدة الكلية. لكن ما هي أنواع البيوع وما هي أيضا أقسام الربا التي هذه حلال وهذه حرام؟
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام، أي تذهبوا بعد ذلك للتخاصم. وهذه يقولون أحيانا قد تكون ديون وأحيانا قد تكون ودائع، فأنت تودع وديعة عند شخص فينكرها، يقول لك ما عندك أي بينة، أنت ما أعطيتني مال، ويذهب إلى القضاء ويقسم والعياذ بالله، فيشهد شهادة على نفسه باطلة، شهادة الزور، ويكون قد أكل مالا وجمع شهادة شهادة الزور عليها. والنبي صلى الله عليه وسلم أخبر بأن حكم الحاكم هنا، حكم القاضي في الأمر الباطل في الحقيقة لا يجعله حلالا. يعني أنت تدرك تماما بأنك أخذت مال فلان، ثم ذهبت إلى القاضي ظنا منك بأن القاضي سيمنحك إياها سواء بالقسم أو بالشهود، ربما يكون عندك شهود أيضا يشهدون لك بالباطل، فتذهب في هذا الاتجاه وتكسب المال. هذا المال لا يجعل حكم القاضي عليه عند الله حلالا، حكم القاضي لا يجعله حلالا، وهذه مهمة. النبي صلى الله عليه وسلم قال إنكم تختصمون إلي وإن بعضكم يكون ألحم بحجته من بعض، لأن القضاء حجج وبراهين وأدلة وشواهد ووسائل إثبات، فيكون بعض الناس أقدر، بعض المحامين عندهم ما شاء الله الملكة الكبيرة جدا في أنه يجعل الشيء، يقول لك والله هذه الصخرة ذهب، فعنده الحجة التي يقنع بها القاضي. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول يكون أحدكم ألحم بحجته من بعض فأقضي له بما سمعت. هذه طبيعة القاضي، القاضي ليس له، لا يعلم الغيب وليس مأمورا أن يقضي بعلمه ويقضي بما رأى من بينات، فيقول فأقضي له بذلك فإنما هي قطعة من النار. النبي صلى الله عليه وسلم يقول إنما هي قطعة من النار فليأخذها أو ليدعها. ولذلك الذين يتصورون بأنهم من خلال الذهاب إلى المحاكم يستحلون أموال الناس، هؤلاء مخطئون ومرتكبون لجرائم كبيرة، جريمة أكل الناس بالباطل وجريمة الذهاب إلى الحكام الذين يقضون لهم بالباطل. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم. طبيعة الحال أنك عندما تذهب إلى ذلك القاضي لتأكل المال بالإثم، والإثم والعياذ بالله نهى الله عنه وأمرنا أن لا نتعاون عليه، ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، فالله أمرنا أن لا نتعاون على الإثم. فالذي يذهب ليأكل أموال الناس بالباطل إنما يأكله إثما. قال وأنتم تعلمون، هذه طبعا زيادة في زيادة في يعني من يضل على علم ومن يأكل أموال الناس وهو يدرك أنه يأكل مالهم، فهذا بطبيعة الحال ضاعف كذلك في جرمه والعياذ بالله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن استفادوا في هذه المسيرة إن شاء الله الرمضانية الطويلة، ونسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن تدبر كتاب الله وعمل بحلاله وانتهى عن حرامه واسترشد بإرشاداته واتبع الحق الذي بعث به النبي صلى الله عليه وسلم، الذي قال الله تبارك وتعالى عنه هو الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.